اهلا وسهلا بكم في غابتنا الجميلة. اليوم غادي نسافروا لليابان باش نحضروا واحد الوصفة عالمية ولذيذه. دابا شوفوا معايا المقادير اللي غادي نحتاجوا لهذه الوصفة السهلة واللذيذه. عندنا هنايا صدور دجاج مقطعه، صوص صويا، سكر بني، خل الرز، زنجبيل طري محكوك، ثوم مهروس، شوية نشا الذرة باش نتقلوا الصوص، وزنجلان وبصل اخضر للتزيين. مكونات بسيطة ولكن النتيجة خرافية. اول حاجة غادي نخلطوا صوص ترياكي ديالنا. في زلافه غادي نديروا صوص صويا، السكر البني، خل الارز، الزنجبيل والثومه. نخلطوهم مزيان حتى يذوب السكر. من بعد غادي نزيدوا قطع الدجاج لهذا الصوص ونخليوه يتشرب مزيان. كل ما خليتوه اكثر كل ما جا بنين اكثر. دابا جا وقت الطياب. غادي نحطوا الدجاج المقلاة السخونه. من بعد غادي نزيدوا عليه باقي صوص ترياكي اللي بقات لينا ونخليوها تعقاد وتغطي الدجاج كامل. الريحة يا سلام. ونخليوه يطيب مزيان من كل جهة حتى ياخذ داك اللون الذهبي الزوين. غادي نقدموه مع شوية ديال الزنجلان والبصل الاخضر باش نزيدوه جمالية وبنه. شوفوا معايا هذا المنظر. وها هو الطبق ديالنا واجد، دجاج ترياكي معلك ولذيذ، ريحته كتشهي. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بهذه الوصفة ديال الدجاج ترياكي. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. نشوفكم في الوصفة الجاية وتهلاو في راسكم.